جابوا الرفيق صدام، خلينا نسلم عليه. قلت له طيب. فلطينا جوا الدرج، نزل، هو نزل مثل كمال الشناوي، كأنه يعني فد ممثل، double كف هنا وذهب وهذه، فد أناقة عالية وما مهتم إطلاقا. رايح المحكمة، واحد يصير يهدس ب100 سؤال، ما هو سألان. فطلعنا من هذا وسلمنا عليه بسرعة بين قصة الحرس، أهلا وسهلا، وسلم سلام هذه، وسألني عن شلون الشباب بالبصرة وشلون كذا، وسلم على سعدي الصحاف، احنا نسميه سعدي وقتها، صديق هو بالكلية سوا كنا، وسلمنا عليه واخذوه دخلوه بالمحكمة. بالمحكمة سألوه اسمك صدام حسين.